السلام عليكم. عليكم السلام. شنو هاي استاذ؟ سمعت ازمة مال غاز وقلبي ما يطيني اخلي المواطن يركض بهالشمس وبهالحر هذا على مود قنينه غاز لو نفطات، فاني جبت القنينه الغاز بنفسي والنفط، وجبت لك مسواق وجبت لك قشه تمشي حالك بيها كم يوم. شنو هاي الزحمة استاذ؟ تعبت نفسك صدق كذي. يا ما تعبت لي بالانتخابات، يا ما ركضت لي، شديت لي صور على التيوله وبذاك البرد وذاك الحار، وثقفت لي وجبت لي ناس اجتمعت بيها ببيتك وببيتي، كل هذا وتريد انساه؟ لا هذا واجبي. هسه ما علينا، هسه اشكرك انا اخذ القنينه. لا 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 والف لا، اخلي المواطن يشيل القنينه ويحطها على المنظم، انا شتها ما مستحيل اخليك تمد ايدك خليني اسوي علي. لك طريق. يلا يا الله. مستحيل. يا الله تفضل تفضل. مستحيل. تفضل. يا الله. هي هي نايم المدلول، حلوة نومك. قوم قوم، القنينه مشموره بالباب وراح يجيب الغاز، قوم نايم للظهر. إيه هذا ابو غازي جاي. إيه قوم قوم قوم، انا هسه جاي وراك جاي. اقول لك قوم، شنو بس تجي قوم وراك؟ قوم، انا قايم قايم، بس قوم قوم، جاي وراك جاي وراك، دير بالك على القنينه. إيه واحلم والمسؤول هو يجيب لنا القنينه بيده والنفو، حلم هذا ما يتحقق. جايك ابويا جايك، انباقت القنينه.